Comment on dit valoriser؟ C'est pas valoriser. Comment بالعربية؟ انا زعما ما حطيتش، c'est pas un cadeau اللي كنحطي لهم. Pour moi ما كنشوفش l'âge، كنشوف le niveau ديالهم في le club ديالهم بعدا. Bien sûr l'avenir كيلعب حتى هو كيعاون، parce que كتقول هذا مع le potentiel اللي عنده كيلعب في الفرقة ديالو pour le futur وعلى l'adaptation ديالو على الفرقة مزيان. بالحق كنشوف par exemple الصيباري، المستوى ديالو يستاهل يكون معنا، يكون عنده 23، 22 ولا 30 سنه. بلال ديما كنت كنامن به، sinon ما نديش Coupe du Monde. عبدي تا هو. عندنا شكون؟ ريتشاردسون، واحد الولد اللي كنتبعوه من Le Havre العام اللي فات مور Coupe du Monde. انا مشيت لعندو Le Havre باش نحط له ال projet ديالو مع الاولمبي ومع l'équipe A، ودابا كيلعب titulaire France première série. شادي رياض c'est la même chose، c'est l'évolution U23. كان في بارسا ما كانش كيلعب، مشى يجبر du temps de jeu في بيتيس، كيلعب titulaire، donc عنده l'avenir. باني هما اللي يربحوا البلاصة ديالهم، c'est même pas هما اللي يربحوها. والصراحة باش نهضروا على ديك عاطفه، parce que هادي علمتها غير في المغرب، خصو يحيد العاطفه. العاطفة ما كنعرفش العاطفه. ولا شفتوا هاد la liste دابا، داز عام بين Coupe du Monde وبين Coupe d'Afrique، كاين 11 لاعبه اللي كانوا في Coupe du Monde اللي ما كاينينش هنا. وما عنديش انا شي مدرب في العالم اللي عنده واحد groupe كيبدلهم بحال اللي درت. ديما justement كيدير عاطفه، كيقول غنموت مع الدراري ديالي. انا كنشوف ملي اللي كيستاهل خصو يجي، وهاد الدراري استاهلوا، داو Coupe d'Afrique، مشاو les clubs ديالهم لعبوا في première série، و en plus ils ont une marge de progression، d'avenir. Donc عندنا une ossature ديال la Coupe du Monde اللي كانوا les titulaires، وهما اللي داو البلاصة ديال هادو اللي ما داروش le maximum باش يبقاو مع هاد ال groupe. و tant que انا غنكون هيدا غتكون المستوى ديال المنتخب. اللي يستاهل غيجي، خصو يبين، و la place elle est très chère باش تبقى في هاد ال groupe. السلام عليكم، عبد الاله بوسعه من موقع اخبارنا. Coach وليد، فرحانين كنشوفوا بوفال كاين malgré كان dernièrement كان blessé. غير بغيت نسولك l'état ديالو واش واجد 100% باش يكون مع اللعابه؟ علاش سولت السؤال؟ قلت ربما الا ما كانش في l'état ديالو مزيان كان ممكن نشوفوا لعابه اخرين، par exemple الرحيمي ولا باتنا، ربما يكونوا اختيارات في حالات ما كانش هذا اللاعب واجد. كاينه سفيان، c'est le choix le plus difficile. كان عندي بزاف د les choix. كان عنده مشاكل مع le club ديالو في l'enregistrement ديالو، donc ما قدرش يلعب les matchs ديال البطوله. لعب ماتش ديال الكاس اوريدو، اليوم غيلعب ضد قطر القطري. كنتبعو، كنهضر معاه ملي مشى لهيه. واحد اللاعب اللي عنده الثقة ديالي، اللي كنامن ب les qualités ديالو وكنامن اللي يقدر يعاوننا في هاد la Coupe d'Afrique. باش ما نكذبش ونقدر وقلت له، ولا كنا 23 ما غاديش يجي، ولا كنا la liste ديال 23 ما نقدرش ندير le choix اللي درت معاه. Par contre 27 واحد joueur d'expérience يقدر يعاونني، ورا في la Coupe du Monde ومور la Coupe du Monde، ماتش ديال البرازيل اللي المستوى ديال سفيان مازال ما سالاتش. كنت نقدر نجيب رحيمي، كنت نقدر نجيب باطنا، كنت نقدر نجيب صلاح، كنت نقدر نجيب اخوماش، كنت نقدر نجيب بزاف د اللاعبين في هذا ال poste. بالحق اخترت سفيان et c'est mon choix. عندي الثقة اللي كبيرة عليه وكنامن اللي غيرد لنا في ال terrain. الحق كيبان لي كيستاهل. علاش؟ شنو دار مع المغرب، les sacrifices اللي دار قبل la Coupe d'Afrique اللي كان دار في كاميرون، la Coupe du Monde اللي دار. Voilà، des fois عندي واحد جوكر غنحطو في سفيان. Alors مشينا على 30 دقيقه، حنا في 40 دقيقة دابا. للامانة وليد الكراكي قال لي ما كاين مشكل نبقاو غاديين في الحوار، ولكن دابا واقيلا وصلنا ل 40 دقيقه. Les deux dernières questions s'il vous plaît et on va conclure cette conférence. السلام عليكم السي وليد. السلام. حمزة بولال موقع انفو سبور. السؤال ديالي هو شفنا بزاف ديال اللاعبين من المنتخب الاولمبي في اللائحة النهائية، واش كان تنسيق مع عصام الشراعي مدرب المنتخب الاولمبي، خاصة اننا كنعرفوا اللاعبين متبوعين ب les Jeux Olympiques في باريس في الصيف، واش كان يعني تنسيق معاه في الاختيار ديال هاد اللاعبين؟ وكلمه اخيرة، شنو ال message اللي توجه للعابه اللي كانوا قراب انهم يكونوا في هاد la liste وما كاينينش؟ اول حاجة قلتها قبيلة جاوبت. ما كنديرش اختيار على اولمبي ولا ماشي اولمبي، كنشوف لي مهمة واللي مزيانه لينا كفرقه. الاول انا بحال اللي كنقول ما كنديرش la formation، وفي les équipes nationales ما كانش la formation. كان كيستاهلوا كاملين كيلعبوا. بحال اللي كنقول، كاين واحد اللاعب في l'équipe de France عنده 16 سنة على 17 وغين زي مغي، ما كنقولوش خصو يدوز في les U20 ولا عندهم la place ديالهم. جاو قبل، جاو اليوم، واللي غيستاهل يكون عنده U17 ولا ما كنشاورش مع l'entraîneur ديال l'équipe U17 ولا كيبان لي خصو يجي، هي غنسقسي السعيد جبان لك وكل شيء. بالحق ملي كيستاهل كيستاهل غيجي. Après, il n'y a pas de message plus que les U23 جاو على الاولمبي. ما كنوجدوش اولمبي، كنوجدو Coupe d'Afrique. ما كنوجدوش 2025، كنوجدو 2024. C'est pas une erreur que je vais faire et c'est pas une erreur sur laquelle je vais chercher à dire كنوجدو، كنوجد والو، كنوجد 2024. اللي كيستاهل يكون عنده 20 ans ولا يكون عنده 30 ans. شفتو في la présélection كان نور الدين امرابط في les 55 واخا عنده 36. كان حتى هو، على جاوب ديالك على رحيمي باتنا وكل شيء، حتى امرابط مع l'expérience ديالو كيلعب Europa League في l'AEK Athènes، في واحد البطولة حتى هي اللي مزيانه، حتى هو كان كيستاهل. بحال كندير des choix، كندير les choix اللي كيبان لي le mieux pour l'équipe nationale باش نكونوا في مستوى ديالنا، باش ان شاء الله نجيبوا هاد la Coupe d'Afrique. Dernière question. حنا دابا عام كنوجدوا في هاد la Coupe d'Afrique. Le discours سهل، ديما كنقولها، bien sûr y a psychologique، بالحق كاين شوية terrain quand même، parce que الا كان غير psychologique، عندنا la qualité في ال terrain، هادي عندك الصح. عندنا un groupe كاملين في مستوى، كاملين كيلعبوا في les bons clubs، كاملين en forme. الجامعة كتعطينا le maximum باش نكونوا bien organisés، باش tous les détails يكونوا مكونترولي. بان لي عندنا tous les ingrédients. Le côté psychologique، بحال اللي قلتي، حتى هو غيكون مهم باش نخرجوا من هاد la pression ديال هاد Coupe d'Afrique. خصنا نديوها، خصنا نديوها. بحال اللي كنقولها، c'est pas des mots، c'est pas des phrases اللي غتجيبنا la coupe. ماشي كل نهار غنقولوا خصنا نديوها نديوها ملي غنديوها. هادي la méthode Coué ما كنعرفهاش. اللي كنعرف هي الخدمه. غتكون عندنا peut-être entre 15 jours قبل le premier match ولا 17 jours، غنوجدوا باش نكونوا le jour J prêts، و match après match نكبروا كفرقه، باش ان شاء الله نكونوا في مستوى ديالنا، باش نوصلوا le maximum ديال هاد الفرقة اللي تقدر دير. Mais on aura ni d'excuses، كنفتشوا ما كنفتشوش على les excuses، بالحق en même temps ما كنديروش pression كثار من ضغط. اللي نقدر نوصلكم، Coupe du Monde دازت، درنا demi-finale مزيان، نسينا، احنا غنزيدو القدام. دابا le quotidien، الخبز ديالنا هي la Coupe d'Afrique. بالحق اللي ما نقدروش نحيدو، demi-finale درناها درناها، يبغيو الناس ولا ما يبغيوش، اللي كيبغيونا يبغيو ولا ما يبغيوش، demi-finale درناها ديال Coupe du Monde، غتدخل في l'histoire. واخا كاينين الناس كيستناونا في الدورة باش ينقصوها، يقولوا ولا خرجوا في Coupe d'Afrique ما داوهاش، بحال ما داروا والو. درناها درناها. هذه كنقولها على اللي ما كيبغيوناش. اللي كيبغيونا، هذه هي، ما بقاش يهضروا عليها. لا، غنهضروا عليها، ولادنا غيهضروا عليها وغنبقاو نهضروا عليها. علاش درناها؟ بالحق y a une nouvelle histoire اللي خصنا نكتبوا، هي la Coupe d'Afrique، une nouvelle histoire اللي غنديروها ان شاء الله، باش حتى هي من بعد نقدروا نهضروا عليها encore. بالحق ما نقدروش نديرو كثر من الضغط، نديوها نديوها، هذه ما كتزيدش القدام. زعما غنديوها هي، علاش قبل ما كناش بغينا نديوها؟ كنا بغينا نديوها، وفي le futur غنبغيو نديوها. Mais l'état d'esprit ماشي انا غنمشي نقول لهم اخصنا نديوها نديوها. هذه كاين خدمة كيفاش غنديوها، les ingrédients اللي خصنا نديرو باش نديوها، نكونترولو les détails، وان شاء الله ولا النية مازال كاينه، ان شاء الله غيكون خير. Voilà، donc تنشكركم جزيل الشكر اللي حضرتوا اليوم معنا لهاد. شكرا، شكرا بزاف. جاوبنا لكلشي؟ كاين شي سؤال زايد؟ Les extras. بغينا نحيدوا les questions كاينه باش من بعد une demoiselle qui، صافي صافي، يلا عطيتي une question. كاين y a quelqu'un qui n'a pas eu de، voilà، juste كاين واحد السيد في الفوق، في هادشي اللي بغيتي السي وليد، واخا سير سيدي. لا لا، باش لا. لا لا، c'est اسمع مراد. للامانه، شوف، وليد قال لي قبل ما نبداو، قلت 30 minutes، قال لي ما حد les questions، on peut répondre aux questions، مرحبا. ايوا الحمد لله. باش من بعد حنا نكونسونطرا في Coupe d'Afrique، ما بقاش les questions، واحد قال علاش ما سولوش ولا سولو. هيدا حنا on est ouvert، y a pas de souci. Donc, bonjour coach, Anas Zabari, le 360 Sport. Donc ma question, c'est: la liste finale regroupe des joueurs d'expérience et d'autres qui brillent actuellement avec leur club. Qu'est-ce qui primera dans votre choix du 11 de départ? La forme du moment ou l'expérience des grandes compétitions? Les deux. بجوج. La forme du moment et l'expérience, parce que ما تقدرش بحال اللي كنقول, tu peux pas gagner une Coupe d'Afrique ou une compétition sans expérience. هذه ما كايناش وعمري ما شفتها. Et en même temps, حنا avec le staff خصنا نديروا les bons choix au bon moment, على l'état de forme, على شنو غنشموا في l'entraînement, على le match amical شنو يعطينا, على le premier match de la compétition. الفرقه اللي غتبدا ماشي هي اللي غتكمل. Il y aura beaucoup d'ingrédients وهذه الخدمه ديالنا ان شاء الله باش نديروا les meilleurs choix possibles.